المهم السلام. الطريقة الوحيدة باش انك تعلم الدرس هي انك تدوز من الحاجة المريضه، هو ان الدرس يكون صعيب. ما يمكنش تعلم شي درس ساهل. الطريقة الوحيدة باش انك تكبر ديك الفورمة هي انك تكون غليظ ولا انك تكون رقيق. الطريقة الوحيدة باش تنجح في الحياة ولا في ال business، ما يمكنش تلقى شي واحد grinding فيه الجوع مريض بلا ما يكون عنده المشاكل، يا اما مع الدار يا اما مع راسو، كان دايز من الفقر بزاف. شي دوك الناس اللي كيدوزو من الفقر المقدح ولا المدقح وكيدوزو من كيشوفوا الويل، هما اللي كيعطيو كاع الجهد في ال business، هما اللي كتلقاهم فعلا ناجحين. انا كنت عارف بلي ان الله عادل 100%، وان الله ما يمكنش يخلقني في المغرب حيت انا ما عنديش الزهر. حيت انا ملي كنت وانا صغير كنسمع بلي لا، غير قرا في المغرب، غير قرا من بعد غتمشي لكندا وتما غتكون الحياة واو. عارف بلي انه عمر الحياة غتكون واو، عارف بلي ان الحياة غتكون واو ولا كانت واو في راسي. شنو الا كنت في راسي واو، كلشي واو. كنت عارف بلي ان الله ما يمكنش ما يكونش عادل، عارف ان الله عادل مزيان، وان لك خلقك في المغرب راه reason، راه لسبب، ولا خلقك في الدنمارك راه خلقك لسبب. انا عارف بلي ان الناس اللي لاباس عليهم وهادو، كنت عارف بلي ان الله ماشي ما عادلش، ان الا خلقك لاباس عليك صافي راه عندك كلشي. اعتقد بالنسبة ليا شي ان كاع دوك الناس اللي تخلقوا عندهم كلشي، با عنده كلشي، ما محتاج لا انه لا يتريني لا يخدم. في راسك هاد الناس هما شي الا كانت شي دراسة ولا شي حاجة غتكون كتقول هادشي، وانا هادشي كنأكدو 100%، حيت انا ناضي فهمتي، كنفهم بنادم اش كيدير واش واقع تما، حيت كن analyser، حيت كنراجع. متاكد ان دوك الناس ما غاديش يكونوا فرحانين 100%، وغاد اغلبية دوك الناس اللي كيكون عندهم كلشي وكيكونوا عندهم كلشي بلا ما يكونوا داروا الجهد ولا بلا ما يكونوا من ال zéro للفوق، هذوك الناس هما اللي كتلقاهم كيكنوا بزاف، كيديروا drugs، كيشربوا، ما دازش من الويل، ما شافش الويل باش يوصل لهداك الشيء. فكتقول هو كيقول هذا الشيء جا اش ندير باش يخليني فرحان اكثر. ماشي بحالك انت كتفيق عندك 20 درهم ولا عندك 30 ريال، واو اش كندير ال business ديالي ما بلانش خصني نطلع. Brother. I don't think this one is working. كما قلت لك ماما، الاغلبية الناس اللي كتلقاهم كتقول ليه مين جبتي هاد l'énergie هذا، خونا راه ما عايش معاه انت في الدار، ما كتشوفش المشاكل ديالو، ما عارفش اش كيدير الله في راسو. اغلبية الناس اللي فيهم الجوع، اغلبية الناس اللي كيعطيو في business، اللي كتلقاه كي pousser راسو في la salle، كتقول له خونا ما عرفت مالو، خونا فيه الجوع، خونا دايز من الويل، خونا عارف الحقيقة. الحقيقة زوينة انك تعرفها، هي ما بلانش ومريضه وكتبان لك في شكل، ولكن زوين انك تعرف اش كاين. OK فين هو المشكل؟ راه ماشي لا بعد من المشكل، لا ما تورينيش داكشي، لا عطيني قول لي اش كاين، قول لي اش كاين في العالم. مامان الحقيقة مريضه صعيبه، عارفين باللي مريضه وصعيب، اراه ليا. ومن الحياة ديالي الشخصية، اغلبية الدروس اللي بقاو لي في دماغي واللي كنتفكر واللي كيتفكروا مع عقلي ديما هما الدروس اللي تعلمتهم بالطريقة الصعيبه. ولكن يعني بالطريقة الصعيبه هو OK دويتي مع ديك البنت قمعاتك ولا مشات ودزتي من هذاك ال pain، OK هذاك ال pain ما غاديش يخليك الا كنتي خاري بحال حمد، هذاك ال pain ما غاديش يخليك عاوتاني تمشي عاوتاني عند شي وحده اخرى وتبقى دوز. No no، داك ال pain غادي يخليك ت grow وتقول oh OK خصني نخدم على راسي، خصني نخدم على الفورما ديالي. ديما كتبقى تفكر داك ال pain، داك ال pain كيجي من هنا، كتفكروا باش انك ت pousser راسك اكثر في هذيك الحاجة اللي خصك ت pousser فيها. OK البنات ما بلانش ولا هادشي اللي كندير فيه ما بلان. كما قلت لك ماما كتبقى معاك شي وحده ولا كتكون في شي relationship مع شي وحده ولا شي واحد، مثلا يقدر يكون صاحبك، يقدر يكون باك مات، كتقول واو انا اذا حتى شي واحد ما غادي يدوم ليا في الدنيا، اذا راسي هو اللي غادي يبقى معايا. OK اذا انا غادي نربي واحد المناعة نفسية انني ممكن هاد الانسان يكون معايا 10 سنين ويقدر يمشي، وانني خصني نكون، ما كنقولش لك ما تكونش حزين ولا ما تدوش من داك الحزن. OK انا في هاد النوع ديال المشاعر ماشي مشكل، فين نقدر نخرجهم؟ انا اش كندير؟ OK غتبقى تمشي la salle وغتبقى كتخدم وغتبقى هكا وانت حزين، ماشي مشكل، داك الحزن غادي يمشي. ماشي لا انا حزين وواحد 3 شهور وانا حزين، اش كنتي كدير في 3 شهور؟ كنت حزين ولا ما كنتش كنحس مزيان، محشوماش عليك ضيعتي 3 شهور. واش هذاك الانسان اللي مشى مثلا باك مشى مات الله يرحمه وكيشوفك، واش ترضى انه يجي عندك ويشوفك 3 شهور وانت مضيعة حيت حزين عليه؟ غيبغي لا نوض ولدي خدم، عطي لامك الفلوس، نوض ولدي باش تخدم باش تقدر تعطي لامك اللي خليت لك الفلوس، ولا باش تفيق راسك، ولا غيبغيك انك تكون. غيبغيك انك تكون واحد النسخة احسن، ما يبغيش انك تكون لا حزين، لا انا تفرقت مع ديك ختنا وانا دابا سيمانه وانا كنبكي عليها. تقدر تمشي la salle، انا كنمشي la salle وانا معصب دايرها. علاش؟ حيت انا اصلا معصب، فغادي نمشي la salle، بغيت ما بغيت غادي نمشي la salle، بغيت ما بغيت غادي نخدم في business. المشاعر ديالي ما كنخليهمش يديروا لي، يكونوا واحد العامل في انني ندير ديك الحاجة اللي خصها دار. okay، انا معصب، انا فرحان، انا مقلق، صاحبي مات، صاحبي خورني في شي حاجة ولا دار ليا شي حاجه، okay ماشي مشكل. اشنو خصني ندير؟ خاصني نسيكيوري هذيك اكثر، خاصني نمشي la salle، خاصني نبيلدي ال business. ما كايناش شي حاجة سميتها ما كاينش وقف، خاصك تبقى boum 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 boum. okay، هادشي طرا وهادشي طرا وهادشي طرا، اش ممكن ندير؟ انا كنحس هاد النوع ديال الغضب ولا كنحس هاد النوع ديال المشاعر اللي blanc، اللي هما عصب، حزن، ولا ما blanc ش، اللي هما blanc بحال فرحه، الحمد لله هادشي طرا، وديما الحمد لله تاع اللي ما blanc ولا اللي ما blanc ش. صاحبي دا ليا شي حاجه، ضربوني دوك الدراري، business فشل، boum. okay، شتي كاع هاد المشاعر، غادي ندير شي حاجه، ماشي غادي نبقى. راه ال blanc اللي ما blanc ش هو انك تزكى، حتى كتزكى حتى كتفشل في ال business، في l'entraînement، حتى كتزكى حتى هذوك ال fibers كيزكاو، حتى كتبقى انت كتبوشي راسك، حتى كتبقى كتخدم في ال business، حتى كتبقى كدير شي حاجه، راك غتنجح. اللي ما كينجحش هو اللي ما كيدير والو، اللي كينجح هو اللي كيدير شي حاجه. وباش انك دير شي حاجة راك كدوز من المرض، راك كدوز من الويل، وانا عارفها my man، حيت كندوز من هادشي وغادي ندوز من هادشي، وجايين بزاف د الحوايج خايبين وانا مستعد ليهم عقليا وجسديا. عارف بلي انه غادي يجي واحد النهار فين غادي خصني نضارب مع شي واحد، شو هاد خونا راه، شو راه دار هاد X X X، وراه خص هاد خونا راه خصك دير معاه شي حاجه. عارف بلي انه غادي يجي واحد النهار اللي غادي ال business ديالي ما غاديش يطول ديما، عارف بلي انه ممكن طرا شي حاجة في ال business، عارف بلي انه هاد الحياة اللي كنعيش ما غاتبقاش هكا، عارف بلي انه ومستعد انني يا اما نعيش في الزنقة يا اما نعيش في ديك الفيلا ولا في هذيك الحلم اللي باغي ندير في راسي. انا ما عنديش مشكل انني كلشي يبدا من ال zéro. okay، هادشي بدا من okay، انا في ال zéro، okay، انا ما عنديش باش نخلص الكرا ولا ما عنديش باش نخلص، okay ماشي مشكل. okay، حيد هذاك الشيء، اش عندي؟ عندي PC، ممكن نمشي نخدم فوق. ما عنديش مشكل ان اي حاجة خايبة طرا، اي حاجة خايبة طرات غترجعك واحد النسخة حسن من راسك، كتخرج منك واحد الانسان ناضي. علاش كتقول انا ماشي ناضي ولا انا خاري ولا انا باقي ما وصل؟ حيت ما كدوزش من المرض. راه المرض هو اللي ال code كاين في المرض، الكود كاين في الويل الكحل، الكود كاين في شي ديك الحوايج اللي كتبان لك الهي وكتقول ناري دوك الناس كيدوزو منها، لا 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 ما بغيتش هذيك الحاجة ندوز منها. تما اللي خصك دير هذيك الحاجة اللي خايف من انك ديرها، هي غالبا ديك الحاجة اللي خصك دير. كنعنيكش انك كنقول لك نقاز من شي no، خايف من انك تدخل ال business، خايف من انك تدخل la salle، خايف من انك تدوي مع شي واحد، خايف من انك هذيك الحاجة هي اللي خاصك دير. ما كنت مثلا كاين اللي ما كيدويش مع اختو ولا خوه 20 عام ولا no، دوي مع خوك، هبط الايكو. كاينين بزاف ديال الدروس في ال business شفتهم انا وكنت نقول لك كنت خاري، ما نقولش لك كنت حمار، ولكن نقول لك كنت خاري في ال business، انه كيجي شي واحد كيدوي معايا مثلا 20 عام هو في شي حاجه، كنقول ليه لا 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 لا، سكوت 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 يا صاحبي سكوت. اش علاش تقول ليه لا؟ هو اكثر منك في ديك الحاجه، داز من المرض، داز من الويل الكحل. ولا شي واحد مثلا صحاح عليك في la salle وكيجي كينصحك، ما تقولش ليه لا ولا شي حاجه، no، اسمع اسمع. okay، اش كتقول انت؟ اش كيقول هذا؟ اش كيقول الاخر؟ هادو كاملين كيقولوا هاد الحاجه، اش الحاجة اللي خدامه ليا؟ اشنو غندير انا؟ اش كيقول لي راسي؟ هذا كيقول هادي وهذا كيقول هذا وهذا كيقول هذا. كنقول لك ما تسمعش ليهم، باش جمع كاع دوك الاراء ديالهم ودير بهم شي حاجه. my man كنبغيك، my man خصك تهلا في راسك، my man خصك دوز من الويل الكحل. هذيك هي الحاجة الوحيدة اللي غادي تخليك، اللي غادي تطلع من راك الراجل، اللي غادي تقول واو انا وليت هكا، ولا واو ما بقيتش هذاك الخاري وليت ناضي. الحاجة الوحيدة اللي غادي ترجع منك ناضي كراجل، كنقولش لك كامرا، حيت عندي على العيالات واحد النظرية اخرى، ان المراة الا دازت من الحوايج بزاف الخايبين ما كتبقاش، ما كتكونش ناضيه، ما كتكونش مزيانه، كتولي خايبه. ما كنعنيش خايبة في وجهها ولكن خايبة في الداخل ديالها. بالنسبة لي انا المراة ما خصهاش تدوز من بزاف الحوايج خايبين، وكيبان لي ما blanc ش ان المراة دوز من شي حوايج خايبين ولا فهمتي. هذه هي النظرية على العيالات. كنقول انت كراجل خصك دوز من الحوايج الخايبين، هما اللي كيخليوك زوين مع مالين الدار، مع مرتك، مع اختك، مع عائلتك. كدوز من الخايب، ما كتبغيهمش هما يدوزو من الخايب، كتقول انا غنبقى ندوز من الخايب باش هما ما يدوزوش من الخايب، غنبقى نخدم باش هما ما يخدموش، غنتريني في la salle باش ما يحقرش عليهم شي واحد، باش نكون مستعد انني نموت على قبلهم. هذه هي الحياة كراجل. هي مريضه. ما كنقولش لك خايبه، بل كنقول لك خاصك دوز من الخيب. اش كيقول الله؟ ان مع العسر، كيقول ما سبقش اليسر، سبق العسر. يسر. تهلا فراسك.